الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الورى. أما بعد فإن الدنيا خضرة وحلوة وإني مستخلفكم فيها فناظر كيف تعملون فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد أفضل صلواتك عدد معلوماتك وعلى آله وصحبه وأزواجه أجمعين خصوصا على أفضل الناس بعد النبيين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وعلي المرتضى والحسنين وعلى سيدة النساء فاطمة الزهراء وعلى أميه الكريمين الحمزة والعباس وعلى كل من اختاره الله بصحبة نبي بالإيمان. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم.